انا الاخوان. يلا. هذا واحد النوع. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم جيتكم بواحد النوع ديال الطيور، الطيور الجارحة تتسمى البوم. هاد النوع ديال الطيور تيكون تيصطاد غير بالليل، من الليل لليل، حيت بالنهار ما تيشوف والو. ملي تشوفو دابا سميتو تدير ليها سميتو ما تيحس بوالو والو، ما تيحس حتى شي حاجة. هو تيتحرك غير بالليل باش تيتحرك. وهذا من اكل اللحوم، هذا تياكل اللحوم، الطيور، الفراخ الصغار. يقدر ياكل شي حاجة اللي تكون فايته الوزن ديالو، لانه هو فيه الطول وسميتو، ولكن هو خفيف مع ديما الطيران وسميتو والصيد، تيبقى ديما بهذاك الخوف. هذا هو هاد الرجيلات هما باش تيشد فسميتو في الفريسه ديالو. يعني فهاد التشد تيشد واحد الشدة ديال المعقول. ما نقدرش ندير انا صباعي حيت غادي تعوم. الا شد شي حاجة يشد حتى 50 كيلو يهزها. ملي تيشد تيبقى تيفترس. هاد الدم اللي بقى من هنا من الافتراس ديال هاد الطيور اللي افترس البارح بالليل، افترس واحد الطوير بالليل. هادو مع تيجي لهم من الليل لليل، وعينيه تيبانو لك قهويا، وبالليل تيبانو لك فيهم الابيض والصفر وتيبري تيخلع بهم. وهاد النوع هذا ديال البوم فيه جوج انواع، فيه واحد النوع هذا اللي تياكل اللحوم، وفيه واحد النوع اخر اللي تياكل واحد النوع ديال النباتات وشوية ديال البذور وشوية ديال سميتو. فيه جوج ديال سميتو، هذاك غادي شوية مائل شوية للاسود، الوجه ديالو بحال الشكل ديال القرد، القرد ديال يكون دائر. الدورة ديال راسو تدور بواحد واحد واحد تيدور راسو بواحد الطريقة فريدة من نوعها، تيدور راسو مزيان. الأجنحة ديالو غادي تكون فيهم متر حتى المتر وشي حاجة في الأجنحة ديالو. اللون ديالو؟ اللون ديالو فيه الكري والأصفر الأبيض، والنوع الآخر اللي قلت لكم من البذور تيكون شوية من تيكون اللون ديالو مائل الأسود. هذا ما آتيتكم به هذا الصباح. قد تياكل اللحم. تيفي. يا فاطمة. تيفي صافي. يدخل بوحدو. ولا في السكنة. ولا في السكنة. دابا راه درنا ليه سكنة مع السمان، ان شاء الله يولفنا. هانتوما كتشوفوا نوليو نجيبوا ليه حنا اللحوم. ايوا المهم، ان شاء الله البوم راه معروف عنده اصوات عده، حنا كنعرفوا صوت واحد ولكن هما راه عنده صوت عده. سبحان الله العظيم. عنده النباح وعنده الشخير، في الصوت ديالو سبحان الله، وبحال الشكل ديال التزغريد حتى هو. المهم راه دور علينا وجهه، حاول تدوروه ساعي انت كيقمشك، كيطلع عليه الدم. ايوا مازال ما مولف السكنة مزيان. انت ساكن بلا كرا، راه غادي نتهلاو فيك ان شاء الله باذن الله. ها انت مرحبا بك عند المشاهدين، مرحبا والف مرحبا. تيشوف تا هو باغي يتصور، سبحان الله. قول السلام عليكم، قول. ها انت وجهه الله سعيد الا كيشبه القرد، حق الله العظيم. نوع من القرد، القراده، الوجه ديالو كيشبه ليهم، لا في الحاجبان ديالو سبحان الله في واحد اللون جميل، ووجهه سبحان الله، مفصل. نتوما كتشوفوا مدور، سبحان الله. هو طير ولكن طير غريب. هانتوما كتشوفوا. نديكم نوريكم واحد البلاصة تاني جا ليا واحد الطير سبحان الله، وبيض فيها وولد فيها وخرج وليداتو، ولكن انا ما مسيتوش، خليته رحل. نديكم معايا تشوفوا، مرحبا بكم، يلا معايا. سبحان الله، هاد الطير هذا جاني البلاصه ال balcon عندي في الدار. نتوما ما شاء الله الفوق، يعني في الطبقه الثانيه. المهم جا هاد الطير هذا وسكن ولد وليداتو. ها هو، الا كتشوفوه مزيان، هانتوما دار العش، والعش دار له الفم ديالو من هاد البلاصه هادي، سبحان الله، وخرج وليداتو وريب العش ديالو ومشى. ولكن الغريب في الامر لان كل عام كيجي يبني العش ديالو من جديد، كيجيب التراب كيبني العش ديالو. هذا من نهار بنيت انا هنا، سبحان الله، كي سكن، يعني السيمانه الاولى لقيتو كيبني، سبحان الله، وخليته. يعني فين ما كيجي يبيض ويخلي وليداتو، كنحاول انا ما نجلسش في البالكو باش ما نزعجوش، نخليه يبيض البيض ديالو ويخرج وليداتو. ملي جيت نبحث عليه لقيتو سميتو السونونو. السونونو نوع من الطيور اسمه السونونو، وهو تا هو ما كيتكلم ما والو وما عرفتش. المهم مازال ما عنديش عليه معلومات، ولكن اللي نفيدكم عليه هو سبحان الله تيعجن التراب، كيجيب الماء، سبحان الله العظيم، كيجيب الماء وتيجي تيعجن شويه تاع التراب ويجي يبنيه. هانتوما كتشوفوا باني كوخ وجايب له هذا ديالو، جاب له القش ديالو، سبحان الله، السكنه. فاش خرج وليداتو هز رحيلو وزاد فحالو. نتوما كتشوفوا. المهم كنبغي اي معلومه كنبغي نشاركها مع الاحباب ديالي كاملين، ان شاء الله نكون عند حسن الظن. ومنها نيت تشوفوا معايا الزيتون، تبارك الله راه صافي ولا كحل، يعني الزيتون هانتوما كنهديه لكم. الزيتون ان شاء الله غادي نديرو منه الزيت باذن الله. هانتوما ما شاء الله، هانتوما الزيتون، ها هو الزيتون ديال رشيده العشابه اوريكا، ها هو الزيتون هانتوما. هذاك العرش تبارك الله بقى يولد حتى نعس. وهذيك العنبه، وهذه راه الجرده ديالي راكم عارفينها، الجريده ديالي، سبحان الله العظيم، واحد الطبيعه زوينه. مرحبا بالجميع. والمهم كما قلت لكم، كما اي حاجه كنبغي نوريها لكم، راه البليصه فين كنطيب هي شفتوها، هاي هانتوما كتشوفوا الطبيعه. الفليسات فين ناعسين الا كيبانوا لكم. ايوا كنقول لكم تبارك الله عليكم كاملين والسلام عليكم. نتمنى نكون عند حسن الظن ديال الجميع، وتبارك الله على الجميع، ومرحبا بالجميع لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.